السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله الرحمن الرحيم. مزيان هكاك. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي نقدم لكم ملخص ديال درس التكامل في 10 ديال الدقائق او ما نتعداش كاع، وليني مع كاينين شي حوايج ما غاديش نبرهن عليها باش قلت لكم 10 دقائق، وليني الاحسن من الدرس هو انك تفهم القواعد. اذا دابا غادي نبدا نجد الفلتر التكامل. اذا دابا هنا حساب التكامل، حساب التكامل. اذا دابا هنا كيفاش نعرفوا دابا التكامل هو عباره عن تحديد الداله الاصليه، تحديد الداله الاصليه من بعد حتى كنحسبوا الداله الاصليه ديال ديك الداله اللي عطاونا المراد حساب تكاملها، عاد نرجع الى الخطوه التاليه اللي غادي نتعرفوا عليها دابا. التكامل شنو يعني التكامل؟ عندنا هنايا العدد لتكون اولا سمعت الشرط الاول ان اف متصله على القطعه ا بي، دابا هذا هو الشرط الاول. اذا شنو غادي نقولوا مور هذا الشرط هذا؟ بحيث ان هذا المجال واحد، واحد القاعده هو ان كل داله متصله فهي تقبل داله اصليه، الو دابا هنا كيفاش نبينوا بان نحسبوا التكامل؟ شنو هو؟ لدينا العدد اف غرانت اف، حيث ان غرانت اف هي داله اصليه لبوتيت اف. غرانت اف دو بي ناقص غرانت اف دو ا يسمى تكامل الداله بوتيت اف، واخا التكامل هذا غادي نعطيوه الصيغه ديالو يكتب على هذا الشكل هذا اي انتغرال من ا جوسكا بي ديال اف دو اكس، وكنزيدو ديال دي دو اكس الشقاق بارابور لا ديريفي بارابور اكس. هادشي كيساوي لنا شنو؟ كنديرو هادي كتفتحو ليه بورنا هكا، كنديرو هكا وكنديرو اف دو اكس وكنديرو هنا بي وكنديرو هنا ا، من ا ل بي. وهذا شنو تيساوي لنا؟ هو كيساوي لنا اف دو بي موان اف دو ا. اذا ها هي القاعده، ها هي اللي قلت لكم عاد دابا شويه، هذا العدد هذا يسمى تكامل الداله الاصليه. اذا دابا هنا كيفاش نحددوا دابا التكاملات؟ كتحدد الداله الاصليه ديال اف دو اكس وكتبدا تحطها لي بورد هكا صافي كتحسب الداله الاصليه. اذا هذا بسيط جدا. شنو قالنا هناك بعض الخاصيات الاخرى، وهذا شنو غادي نقولوا الخاصيه الاولى. اولا لتكون اف وجي دالتين متصلتين على المجال اي ايكال ا بي، مجال مغلق. الوغ الخاصيه الاولى شنو كتقولنا؟ الخاصيه الاولى كتقولنا انتغرال من ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس ايكال مو انتغرال من بي ل ا ديال اف دو اكس دي دو اكس، الخاصيه الثانيه اش كتقولنا؟ الخاصيه الثانيه هي المتغير الابكام. وشنو هو المتغير الابكام؟ هو الانتغرال من ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس هو كيساوي لنا انتغرال من ا بي ديال اف دو دي بارابور ديريفي ديال دي دو دي. الوغ هنا كيفاش نكملو؟ هذا كيتسمى متغير الابكام. الخاصيه الثالثه هي شنو هي علاقه صار. الخاصيه الثالثه شنو هي علاقه صار؟ كتكون انتغرال من ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس كتساوي انتغرال من ا سي ديال اف دو اكس دي دو اكس زائد انتغرال من سي بي ديال اف دو اكس دي دو اكس. وهذه سهل البرهان عليها، سهله. هنا تعتبر بان كروت اف هي داله اصليه وغادي دير اف دو بي مو اف دو سي، وهنا هي اف دو سي مو اف دو ا، بكل سهوله. الخاصيه الثالثه هو شنو؟ هو انتغرال من ا ل بي ديال اف دو اكس زائد جي دو اكس الكل دي دو اكس يمكن تبسيطها انتغرال من ا ل بي ديال اف دو اكس دي دو اكس زائد انتغرال من ا ل بي ديال جي دو اكس دي دو اكس، الوغ دابا هنا غادي نعاودو نحيو باش نكملو الخصائص ونكملو هنا لتحت. انا باش الخاصيه الرابعه شنو هي؟ الخاصيه الرابعه كتقولنا نشوف العلاقه ديال كوشي. لا كاين مثلا نعطيكم خاصيه، وهذه خاصيه جد مهمه، هو انه مثلا
اف دو اذا كانت اف دو اكس اكبر او يساوي جي دو اكس، فهذا واش تكافؤ ولا استلزام؟ انا دابا سولت راسي استلزام بان ولا تكافؤ. حنا نديرو حنا تكافؤ، نشوفوا واش كاين خطا ولا لا. انتغرال من ار بي ديال اف دو اكس دي دو اكس اكبر او يساوي انتغرال من ار بي ديال جي دو اكس دي دو اكس. واخا من لهنا لهنا كتبان لنا بديهيه، لان الانتغرال يحافظ على الراسه، هادشي اللي كنسمعو. ولكن من لهنا لهنا يقد يكون انتغرال الى جينا للمنحنى، يقد يكون انتغرال يعني انتغرال فهو مساحه، يقد يكون هذا كبر من هذه المساحه هذه اللي دايزه من هنايا ديال واحد الداله واحده اخرى، نفس الداله وتكون دايره بحال هكا. مثلا تكون شي وحده اخرى دايره بحال هكا، وحده درنا اخرى، المهم وحده كبر من الاخرى. ولكن هذا ما كيعنيش بان اف دو اكس كبر من جي دو اكس، فهمتي؟ يعني خصنا ضروري نعطيو مثال مضاد. اذا هناك كاين استلزام. كاين علاقه كوشي شوارز. شنو هي علاقه كوشي شوارز؟ لا ماشي علاقه كوشي شوارز، العلاقه الاخرى كتقولنا وهي تكامل القيمه المطلقه، وكتقولنا مهما يكون اولا الشرط اللازم هو ان يكون ا اصغر من بي، بحيث ان لا فالور ابسولي من انتغرال من ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس ياك اصغر من او يساوي انتغرال من ا بي ديال اف دو اكس لا فالور ابسولي ديال اف دو اكس دي دو اكس. يعني خاصيه جد مهمه هذه، يعني بالحق يكون ا اصغر من بي. وعلاقه ديال كوشي شوارز هي هذه، كتقول انتغرال من ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس ياك فوا انتغرال من ا بي ديال جي دو اكس دي دو اكس ياك اصغر من او يساوي انتغرال من ا بي ديال لا فالور ابسولي ديال اف دو اكس في لا فالور ابسولي ديال جي دو اكس دي دو اكس. لا ماشي هذا، لا دي دو اكس فوا انتغرال نوع من دي دو اكس. المهم خاص يدير كلشي شوارز ما كتهمناش حنايا دابا هنا. دابا هنا نرجعو الخطوه الثانيه، هو ان قيمه مبرهنات القيمه المتوسطه. مبرهنات القيمه المتوسطه شنو كتقولنا؟ كتقولنا soit f une fonction continuée sur l'intervalle i égale a b. الوغ هنايا باش نقولوا بان باش تحققنا شرط القيمه المتوسطه، الوغ كنقول لك اي هو ا بي، يعني مغلق مجال مغلق. باش حطنا قيمه يعني العدد او يمكن كتابته يوجد اذا كانت اف متصله المجال ا بي، اذا يوجد واحد سي ابارتونون المجال مغلق ا بي، بحيث ان اف دو سي ايكال واحد على سور بي موا ا فوا انتغرال من ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس، وهي بشرط تكون اف متصله ياك. اذا دابا هنا محروس نسالو دغيا هنايا هذا هو الشرط اللازم ديال المبرهنات المتوسطه. دابا هنا غادي نكملوا يعني المكامله بتغيير المتغير. المكامله بتغيير المتغير شنو كتقول؟ هذا ملخص بسيط للفكره. مكامله بتغيير المتغير. الوغ شنو كتقولنا؟ كتقولنا لي تكون يعني لي تكون في و في بريم، لا في دالة متصلة على المجال ا بي ياك. هادشي اللي خصنا باش نعرفو واش. دابا حنا غادي نبينو بان كاين يعني غنستعملو واحد الطريقه كتسمى بمكامله التغيير المتغير. شنو هي؟ على المجال ا بي ياك. اذا دابا هنا شنو غادي نقولو؟ و في بريم قابله واحد الداله قابله للاشتقاق على المجال ا بي ياك. شنو نقولو هنايا؟ نقولو انتغرال من ا لبي ديال في، ولا نقولو حنا لا خصهم يكونوا جوج دابا باش تحقق لنا الشرط ديال التغيير المتغير. و يو متصله حتى هي على المجال ا بي ياك. اذا دابا شنو نقولو؟ انتغرال من ا بي ديال اي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس ياك. اشنو نوضحو هنايا؟ نوضحو بان في دو اكس هو كغونت اكس
انت فهمتيني فيديو اكس هو غروند اكس. الوغ شنو نوضعو هنا الا وضعنا فيديو اكس هو غروند اكس ولا ايكغيك مثلا ايكغيك ياك اشنو تولي هنايا تولي لنا في يعني في بريم الا دخلنا الشقاق في بريم دي دو اكس كتساوي لنا دي دو ايكغيك ياك. الوغ هنايا سي x égale a, donc y égale à v de a. Si x égale b, donc y égale à v de b. Alors هنا غادي نرجعو هنايا وهاد اي هاد الانتيغرال هاد اي هذا يساوي لنا انتيغرال من ماشي من ا ل بي من في دو ا ل في دو بي ياك ديال او ديال في دو اكس شنو هي ديال او في دو ايكغيك و في بريم دو اكس دي دو اكس هي دي دو ايكغيك. اذا هذه هي طريقه تغيير المتغير مكامله بتغيير المتغير. لدينا مكامله بالاجزاء. مكامله بالاجزاء شنو هي؟ مكامله بالاجزاء كتقول لنا ماشي لتكون اي و في قابلتين دالتين متصلتين وقابلتين للشقاق ياك ضروري خصو يجي درس اتصال. كتعرفوا بان او في بريم هي او بريم فوا في زائد او في بريم ياك. الوغ غادي نجرها هنايا شنو تولي لنا او في بريم ناقص او في بريم كتساوي لنا او بريم فوا في. الوغ التكامل ندخلو التكامل من حقنا التكامل من ا ل بي ديال او فوا في بريم ناقص او في بريم ديال دي دو اكس ياك كيساوي لنا التكامل هذه داله يعني ديال اكس بدلاله متغير اكس من ا ل بي ديال او بريم فوا في دي دو اكس. هذه شنو كتساوي لنا يمكن تفريق التكامل هذه كامله بريم عفوا هذه كامله بريم يمكن تفريق التكامل يعني انتغرال من ا ل بي ديال او دو اكس فوا في دو اكس دي دو اكس ياك كما قلنا في خاصيه قبيله ناقص انتغرال ديال او دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس ايكال انتغرال من ا ل بي ديال او بريم دو اكس في دو اكس دي دو اكس ياك. الوغ هادي بريم يعني هادي بريم كنحيدو يعني كطير هادي كتولي لنا شنو كتولي لنا او دو اكس فوا في دو اكس ياك هادشي اللي عارفين حنايا كتولي لنا كطير كتولي لنا او دو اكس فوا في دو اكس. القاعده ديال العامه شنو هو انتغرال من ا ل بي بحيث ان ا بي وحدتين حقيقيين ديال اف بريم دو اكس دي دو اكس كيساوي لنا اف دو اكس اف بريم كيساوي لنا اف يعني هاد النيش. الوغ غادي شنو كتساوي لنا ناقص انتغرال من ا ل بي ديال او دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس كيساوي لنا انتغرال من ا ل بي ديال او بريم دو اكس في دو اكس دي دو اكس. اذا هذه قاعده المكامله بالاجزاء. باقي لنا خاصيه تعديت على الدقائق. الخاصيه اخرى شنو هما غادي يعني غندخلوا للمساحات. المساحات شنو كيقول لنا المساحات عندنا مثلا عندنا واحد المساحه ديال حيز محروس محصور بين ا و بي هاد المساحات ياك. اذا دابا شنو تنقولوا هذا هو السي اف. شنو تنقولوا دابا هنايا تنقولوا انتغرال ديال من ا ل بي ديال اف دو اكس دي دو اكس ياك. ولكن الا مشينا دزنا واحد المرحله درسنا داله واحده اخرى لقينا داله دايره بحال هكايا مثلا دايره مساحه هذه بحال تكون مساحه. اذا هذا اي وهذه جي تكون مختلفه على هذه حتى هي انتغرال من ا ل بي ديال سي اف ديال ناقص لحقاش داله اصغر من يعني اصغر من صفر ناقص اف دو اكس دي دو اكس وحيث الناقص هو كونستونت يعني الناقص كيخرج كونستونت كيخرج. الوغ هنا بصفه عامه شنو تنقولوا بان اس يعني مساحه الحيز المحصور بين ا و بي يساوي لنا تكامل من ا ل بي ديال لا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي قد يكون موجب ولا سالب كيكون لا فالور ابسولي ديال اف دو اكس دي دو اكس. اذا هذه هي المساحه يعني مساحه الحيز المحروس. هنايا طبقنا يعني القاعده ديالنا المساحات الحيز المحروس. دابا غادي نطبقوا يعني ما يسمى بنهايات ريمان. نهايات ريمان ما غاديش نبرر عليه هو شنو هو انه نهايه ريمان مثلا السي اف ديال بحال هكا هو شنو تيبين لك بان يمكن حساب هاد المساحات هادو ها هما. زيد هنايا عاوتاني هاد المساحه عاوتاني
هاد المساحه شي محدة غادي وكتكبر شي. ايوا هادي كتبين بان المتتاليه تزايديه. حنا غادي ولكن حنا غادي في هذا الاتجاه ولا ما تخليو. يعني حنا غادي نبدا دابا هادي يمكن تصرفوا على شكل التالي. شنو غادي نديرو دابا هنايا؟ قال لك غادي نوضعوا بان واحد المتتاليه واحده اخرى اس ان كتساوي لنا بي موان ا سور ان، ياك؟ بي موان ا سور ان فوا سيغما من ك كتفاري الاش، من ك كتفاري الان ضروري جوسكا ان ديال من ديال اف ديال ا بلس ك فوا بي موان ا سور ان، ياك؟ هذه هي الداله اللي غادي نديرو يعني فاش غادي نحسبوا النهايه ديالها. وكاينه واحد كغون اس دو ان يعني جوج متتاليات، وغادي تبين بان اس دو ان يعني التزايد هي كغون اس دو لا يا ربي ات بوتيت اس دو ان يعني تناقصيه ولا تزايديه. داكشي غادي خصو غادي نبين لكم ان شاء الله في المره الجايه في البرهان. كاينه كغون اس دو ان شنو هي عاوتاني حتى هي نفس بحال اللي كتقول نفس الشكل بي موان ا سور ان. وكاين غير هادي كتفاري من زيرو، وهادي كتفاري من ك ان جوسكا ان ديال اف ديال من ديال ا بلس ك فوا بي موان ا سور ان. فهمتي؟ هي هادي كتفاري من ا وهادي كتفاري من زيرو. الوغ هنايا عندنا هاد اس دو ان اذا كانت بعد اف متصله على المجال ا بي، اف متصله على المجال ا بي، ياك؟ والمتتاليتين لهما ان هاد المتتاليتين كغون اس دو ان و اس دو ان لهما نفس النهايه، يعني لا ميم ليميت اللي خصهم ضروري سي تري امبورطون يكون عندهم نفس الليميت. الوغ هنا شنو تنقولوا هنايا؟ فان فان الليميت ديال من ديال ليميت في البلوس لانفيني ديال اس دو ان ايكال ليميت في البلوس لانفيني ديال من ديال غراند اس دو ان ايكال شنو كتساوي لنا انتغرال من ا بي ديال من ديال اف دو اكس دي دو اكس. هذه هي القاعده ديال ريمان. اذا هنا اعزائي الكرام سالينا هذا هو ملخص ديال درس التكامل، وصلى الله وسلم على خير المرسلين. ما تنساوش تابوناو عندنا في اليوتيوب وتابعونا في باج علوم رياضيه. السلام عليكم، حظ موفق.